مرحبا بكم في قناة كراميل. احنا دابا في اواخر العطلة ديال الصيف، باقي يوم او يومين للدخول المدرسي، فقررنا نمشي ونستغلوا هاد الاوقات هادو ومشينا لمدينة غوشفور. هاد الدار اللي مشينا ليها هما هما الاقارب ديال باسكال، عندهم الدار فارغة حاليا، فقالوا لنا غادي نمشيو ليها وغادي نبقاو فيها اي وقت حبينا. حنا مشينا ليوم واحد فقط. واو شحال سلختي سلخت كلشي اللي عندنا في الثلاجه، كلشي اللي عندنا في الثلاجه بلاتي شكرا. من بعد الفطور خرجنا مباشرة هنا باش غادي نستغلوا هذا اليوم الكامل. غادي نعملوا جولة طويلة. فمدينة غوشفور مدينة جميلة فيها مجموعة ديال الأماكن اللي غادي نزوروها هذا النهار هذا. المكان الثاني اللي زرناه مباشرة هنا مشينا لهاد لوغافيل، واحد المكان المخصص للسير فقط، كله طبيعة وفيه هاد المغارات هادو يعني كبارين بواحد الحجم كبير. وخدينا هاد النبتة هادي حتى غادي تكون عندنا غرسة في الدار حيت كتنبت في الظل. هنا تمشينا واحد المسافة طويلة، ممكن نقولوا أن دابا تكمل الصباح. فرجعنا، لكن انا رجعت بوحدي للدار، يعني باش غادي نحط هاد النبته هادي باش ما غاديش تضيع، ومن بعد غادي نرجع عندهم. من بعد رجعت عندهم حتى غادي نكملوا الجوله ديالنا. ملي مشينا لمدينة غوشفور استدفنا هذا النهار هذا أنه كاين أو منظمين هاد الألعاب هادو المخصصة للأطفال الصغار. فشنا عجبها الحال واستغلت هذه الفرصة هذه، وبهاد الألعاب هادو ختمنا اليوم ديالنا في مدينة غوشفور. وقل ما رجعنا نظفنا كلشي، نظمنا كلشي، ورجعنا كل حاجة المكان ديالها.
وهذه هي النبته اللي جبنا من الغابه. صباح الخير، هذا هو اليوم الثاني. بالنسبه اليوم الثاني كان يوم خفيف، فقط قررنا فيه ان غادي نمشيو باش غادي نشريو الادوات الدراسيه اللي كانوا مطلوبين من جنة، ولكن قبل خاصنا غادي نفطروا. بالنسبه للفطور كان عباره على الشامبينو او المشروم على هذا الشكل هذا كيف ما شفتوا. هذه اول مره كنشوف هذا الحجم هذا، لقيته هديه، شي حد هو اللي عطى لي هذا هذا المشروم هذا، فقررت انا غادي نعملو الفطور. قطعته الى مربعات ومن بعد خلطت معاه هذا الخليط. هو عباره على زيت وزبده في نفس الوقت، كيتباعوا على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نحط فوق منه ملعقتين كبار من المعدنوس. ممكن هنا نستعملوا الثوم، ولكن بما انه الصباح فقررت كما نستعمل الثوم. بالنسبه للتوابل اللي عملت شويه ديال الملح، شويه ديال الفلفل الاسود اولا ابزار، ونسمتو بشويه ديال الغوزماري وخليته يتحمر غير شويه. يعني هذاك الوصفه كتاخذ شويه ديال الوقت. ودرت فوق منه بيضه وحده. وهذا هو الفطور ديال هذا الصباح هذا بهذا الشامبينو او هذا المشروم العملاق. هاك يا الولد، هاك يا خذي، هذا فيه شوكولا، هذا فيه افكار الغلبة. لا ايوه متوسط او صغير. ومن بعد الفطور مباشرة مشينا باش غادي ناخذ ليها ادوات مدرسيه اللي طلبوا منها من المدرسه ديالها. جانا فرحانه حيت هي انتقلت، كبرت وانتقلت من سنه اولى حضانه ودابا تمشي للسنه الثانيه حضانه. جبدي شوفي بغيتي هذاك؟ يلا خذي واحد حطي اسمه جري واحد. عجبك هذاك؟ وريليا الذوق ديال جنة شحال زوين. يلا جنة قررت هي اللي غادي اللي تاخذ كل شيء على الذوق ديالها. يلا جنة خذي لي يعجبك. عجبك هذا؟ اجي واخا ومن بعد اجي. يلا جدنا خرجي. بونجور. خذي ديال المدرسه ديالك، خذيهم. اوبلا برافو عليك. يلا سيري خذيهم. بالنسبه لنا هذه كانت الاستعداد للدخول المدرسي ديال هاد السنه هذه 2019. بالنسبه لكم كيفاش كانت استعداداتكم للدخول المدرسي؟ انا دائما كنعمل معها خرجه كتكون طويله ليوم كامل، يعني في بدايه كل موسم دراسي. وهكذا وصلنا الى اخر الفيديو، والى الفيديو القادم ان شاء الله، وغادي نخليكم مع هذا المنظر الطبيعي. يلا السلام عليكم.
الصيف.